نناقش كل هذه التطورات مع ضيفنا بداية من القدس الحنان ميلر الكاتب والمحلل السياسي الإسرائيلي. سيد ميلر، هذه التصريحات الجديدة لبنت ما الذي تفتحه من إمكانيات التصعيد في الأيام المقبلة؟ بالعكس، أنا سمعت في كلام بنت الطلب بالتهدئة وتهدئة الأمور في الحرم الشريف أو في القدس أو في البلدة القديمة بشكل عام. أنا زرت باحة لكنه قال إنه حائط يعطي المبكى قبل ساعتين قال إنه ونصف، يعطي يدا والوضع طليقة لقوات الأمن للتعامل مع الموقف هناك. نعم، بالمعنى أن يسمح لقوات الشرطة الدخول إلى باحة الحرم أو باحة الأقصى في حال رشق المصلين في حائط المبكى بالحجار كما تم قبل يومين. ولكن في نفس الوقت في هذا نفس التصريح قال بأنه يريد السماح لكل الديانات بالصلاة بشكل اعتيادي. نحن اليوم موجودين في حالة متوترة جدا وحساسة مع تزامن رمضان مع عيد الفصح اليهودي، فالحساسية الدينية موجودة وعالية جدا حاليا، وهناك أطراف تريد تأجيج الأمور وإبراز البعد الديني من لكن الصراع إسرائيليا أيضا الفلسطيني سيد ميلر، لو الإسرائيلي سمحت لي، وزعزعة الوضع القائم. هناك أيضا محاولات إن كان من قبل هؤلاء المستوطنين الذين يدخلون إلى باحات المسجد الأقصى أو من قوات الاحتلال الإسرائيلية، أيضا هناك محاولات لتغيير الخطوط القائمة الآن وتجاوزها إن كان مكانيا أو زمانيا فيما يخص هذا التواجد داخل هذه المواقع المقدسة. لا، هذا غير صحيح. يعني ساعات الزيارة للإسرائيليين أو للأجانب في الحرم نفس ساعات الزيارة مثل ما كانت دائما في السنوات الماضية. نعم، هناك مجموعات تحت رقابة أو مراقبة الأوقاف الأردنية والشرطة الإسرائيلية تتجول أو تدخل الساحة، ولكن صلاة المسلمين مستمرة بشكل اعتيادي. وهناك محاولة الحفاظ على سلامة المصلين وسلامة الزوار اليهود الإسرائيليين، ليسوا مستوطنين ولا يقتحمون، هم يأتوا بزيارة. نعم، هناك جماعات متطرفة هامشية تريد زعزعة الموضوع، لماذا لا تتعامل وهناك معها كأنه قوات الاحتلال تعاون خفي أو الإسرائيلية تعاون سيد ميلر؟ غير واعي. هذه الجهات هناك المتطرفة التي ذكرتها، تتعامل، لماذا طبعا هي تتعامل معها أبعدت أكثر مثل ما من تتعامل مع المصلين الذين يكونون في داخل المسجد وهم يؤدون الصلاة وتقتحم المسجد وتعنفهم؟ شاهدنا كيف كانت تعنف وتضرب النساء اللاتي كن داخل المسجد اليوم. أنا طب أنا لم أكن متواجد في الموضوع لا أرى تفاصيل الحدث، ولكن رشق المصلين بالحجارة أو المفرقعات، استخدام المفرقعات وذخر الحجار في داخل المسجد، هذا شيء غير مقبول. طبعا العنف مرفوض من كلا الطرفين، وهناك كأنه تعاون خفي أو غير واعي بين اليمين المتدين اليهودي الذي يريد زعزعة الوضع القائم واليمين المتطرف الفلسطيني الذي أيضا يرشق الباصات المدنية بالحجار. وعلى كل المعتدلين يعني في كل الطرفين الفلسطيني والإسرائيلي أعتقد التمسك بالهدوء والوضع القائم حتى يستطيع كل المصلين وأتباع الديانات من القيام بطقوسهم الدينية وبصلاة بشكل عادي. يعني القدس هي مدينة مختلطة بين فلسطينيين ويهود. نعم. الكاتب والمحلل السياسي الإسرائيلي من القدس، شكرا جزيلا لك.